اللي قلت لكم تاع الجزائريين راهم في الراهم. هذوك غاديين دابا لهاد ال bateau باش نفهموا مزيان. ها الكاميوات على جهة والسيارات على جهه، وهادو على حساب المغرب، طنجة طنخير، كل واحد شاد النوبة ديالو. باقي مازال راه فينا هما في بلاتي نتزوميه. راهم خرام، باقي عاد غاديين دابا. هذوك غيجيو حتى لهنا حتى هما يشدوا الصف. ها هو عاد غادي يشدوا الصف مع هادو. دابا هادو اللي دوز الاجراءات ديال الجمارك كيجي لهنايا. هادوك دابا دوزوا الاجراءات، الا يدخلوا مباشرة انستاليو يكاريو الكاميوات ويطلعوا يشدوا البلايصهم. كاين اللي عنده البيوت، كاين اللي عنده غير fauteuil. وهذوك الجزائر ها ال bateau ديالهم، ها انت bateau قداش، يا سلام. داكشي منظم زوين، كلشي غادي بالترتيب. هو هذاك ها انت باقي كيجيو، باقي الكاميوات لهين. هادو دابا دوزو الاجراءات، الجمارك دوزو الديوانه. وهذه هي مدينة السات، مدينة صغيرة. وهذاك bateau راه فين هو، لكن عندي الشعاع تاع الشمس بغيت نتزوميه، ولكن فين هو، ماشي crociera ولكن ما نعرف كيعاش. ال bateau اللي فيه حنا باقي عاد كيركب تا هو. ايوا هذه هي الجالية، هذا هو حال الجالية. نمشيو محملين ونجيو محملين، نمشيو متقلين ونجيو متقلين، نمشيو محنين ونجيو محنين. ولكن احسن لحظة عندي في حياتي وهي هذه ملي كنشد، نشارجي السيارة ونتم غادي عاطي الاتجاه ديالي للبلاد، الارض، الوطن. هذاك هو احسن نهار في حياتي الحقيقة، هي هذه. كتحيد ال stress، كتكون عامر. ولكن ملي كتمشي للبلاد كتجي مفرغ خاوي الحمد لله. باقي كيجيو، ما غاديش تفاكني عادك 10 ولا 11. واليوم في الليل ان شاء الله، الماتش تاع المغرب والبرازيل، ونتمناو التوفيق ان شاء الله لفريقنا الوطني يربح ان شاء الله بحول الله. وهذا هو الهدف من هذا الشيء كامل، هذا هو الحلم ديالنا، يربحوا البرازيل ان شاء الله ب2-1. هو باقي كيسرد. باقي كيبلع. تحياتي.